بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، صاحب الفضيلة الأستاذ القدير الدكتور سعيد الأعظمي الندوي، وأصحاب السعادة والفضيلة الإخوة الفضلاء والمشايخ في هذه الندوة وفي هذه المؤسسة العلمية الكبيرة المحترمة، وأبنائي وإخواني الطلاب، أرحب بكم وأحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأجد نفسي مسرورا جدا حيث أعيش في جو علمي في مؤسسة علمية محترمة لها شأنها ومكانتها واحترامها في هذه البلاد وغيرها من البلدان الأخرى، فأعتبرها من المؤسسات العالمية التي تحظى باحترام وتقدير، وذلك فضل من الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل جهود المؤسسين لها، حيث سمعت في تاريخ إنشائها أنها كانت عبارة عن مدرسة صغيرة، ثم توسعت وآتت ثمارها، ورأينا ما شاء الله هذه المؤسسة بهذا الحجم وبهذا العدد والكم من الطلاب الفضلاء، وتخرج منها أعداد وأساتذة فضلاء نفع الله بهم في هذه البلاد وغيرها. فأنا لست سمعت من المشايخ الفضلاء كل تقدير، نكن لها لهذه الجامعة ولهذه الندوة كل تقدير واحترام. ودرسنا ونحن صغارا في المراحل الابتدائية المتوسطة والثانوية وبعدها، درسنا عن هذه الدار وسمعنا، وكانت في كتب لفضيلة الشيخ رحمه الله أبي الحسن الندوي رحمه الله رحمة واسعة، قرأنا ونحن صغارا من كتبه واستفدنا منها الكثير. فندعو الله تعالى أن يرحم وأن يغفر لكل من مات من المؤسسين وممن عمل في هذه الجامعة، وندعو الله للقائمين عليها، ندعو لهم بالتوفيق والسداد والعون، ونبارك لهم حقيقة هذه الجهود المثمرة الطيبة. وكلمة لكم أيها الإخوة أبنائي وإخواني الطلاب، أن الله تعالى امتن عليكم وهيأ لكم مثل هذه المؤسسة لتنهلوا من معينها الصافي، تنهلوا من العلم النافع، تستفيدون وتفيدون غيركم. فأنتم إذا أقبلتم على الله سبحانه وتعالى وأخلصتم النية وأقبلتم على طلب العلم بتفرغ وحسن نية، فأبشروا، فإن الله تعالى يعينكم ويوفقكم، واتقوا الله ويعلمكم الله سبحانه وتعالى. وهذا العلم اعتبروه هذا العلم الذي تتعلمون في هذه الجامعة هو شرف لكم ورفعة لمكانتكم ومكانكم في الدنيا والآخرة. فالله سبحانه وتعالى يقول: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فأنتم ولله الحمد في مكان عال ومكان مشرف، وبإذن الله تعالى سيرفع الله مقامكم وذكركم بإذنه سبحانه وتعالى. ثم إن تذكرت وأنا أرى هذه الوجوه الطيبة قوله سبحانه وتعالى: فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. فنحن سمعنا وأثنينا وترحمنا على الأساتذة الفضلاء والمؤسسين ممن اختارهم الله سبحانه وتعالى وتوفاهم، ودعونا لهم وأكثر وترحمنا عليهم، لأنهم أبقوا خيرا كثيرا، أبقوا شيئا ينفع الناس،
فبقي ذكرهم وبقي أثرهم الطيب، وأنتم إن شاء الله تعالى سيكون لكم شأن ورفعة ومكانة. فيعني أوصيكم بأن يعني تكثروا من العلم، وأن تحافظوا على ما تعلمتم إياه وتتزودوا، فإن هذه من المؤسسات التي يعني من الخير الذي اختاره الله لكم، أن يهيأ لكم هذه الجامعة بوجود هؤلاء الأساتذة الفضلاء الأجلاء، ويعني هيأت لكم وسائل التعلم والبحث. فاجتهدوا بارك الله فيكم وتعلموا ما ينفعكم، وأيضا سيكون إن شاء الله لكم دور في تعليم غيركم، فخيركم من تعلم القرآن وعلمه. جزاكم الله خير. أكرر شكري وتقديري لجميع الإخوة والمشايخ الفضلاء، في مقدمتهم فضيلة شيخنا الأستاذ الدكتور سعيد الأعظمي الندوي والإخوة جميعا، ونشكرهم على ما لقيناه مع فضيلة شيخنا الشيخ عبد العزيز العمار الدكتور عبد العزيز الذي حببنا لكم ولزيارتكم، وتيسر أن نكون في هذا يعني نحظى بموافقة هذا البرنامج النافع المفيد. نشكرهم على ما لقيناه من حفاوة وتقدير وتكريم، ونسأل الله تعالى أن يديم المحبة والتواصل بيننا جميعا، ويبارك فيكم وينفع بكم الإسلام والمسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.